اوعى ليله الخميس الجاي تعدي منك، اوعى ليله الخميس الجاي، ليله الجمعه الجايه تعدي منك، اللي هي يوم الخميس بالليل. الشمس الخميس تغيب، الشمس الخميس تغيب، شمس الخميس القادم إذا غابت فالزم مصلاك. إن الله لا يطلع في ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه، يا الله إلا لمشرك أو مشاحن. كل الناس داخلة في المغفرة، في حد يضيع ليلة زي دي بالله عليكم؟ قال العلماء بأن هذه الليلة يستجاب فيها الدعاء مثل ليلة القدر، وما من ليلة بعد ليلة القدر أفضل من ليلة النصف من شعبان. عندك إيه؟ خلي بالك، خلي بالك، ركز. أنت عندك إيه؟ عندك ليلة الجمعة وليلة النص، يعني أنت واخد 2 من ال5 اللي قال عليهم سيدنا الإمام الشافعي. متخيل؟ طيب خد مني بقى الهدية الغالية أوي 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 دي، ما تعديش ليلة النصف من شعبان قبل ما تاخد صك من ربنا. في عهود عند ربنا، أيوة أنه قرأ قول الله تعالى: لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. في عهود، في عهود. قال ابن مسعود: يقول الله تبارك وتعالى يوم القيامة، ربنا يوم القيامة هينادي: من كان له عندي عهد فليقم، اللي ليه عندي عهد يقوم. فيقال يوم القيامة: أين أصحاب العهود؟ بالك. طب العهد ده هتقول فيه ايه؟ اكتب ورايا: في ليلة النصف، تعالى في الثلث الأخير من الليل قبل الفجر بساعة أو بساعتين أو ب3، والثلث الأخير من الليل بعد الساعة 12 تقريبا. لقيتهم قايل اللي هقول لك عليه ده العهد اللي انت هتقابل بيه ربنا يوم القيامة، ده اللي الملك يكتبه الليلة دي ويختمه بختمه ويطلعه لربنا. قول بقى زي ما علمنا ابن مسعود كده رضوان الله عليه وارضاه: اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، إني أعهد إليك في هذه الحياة الدنيا خائفا مستجيرا مستغفرا راغبا إليك، أني أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك، فإنك إن تكلني إلى نفسي تقربني من الشر وتباعدني من الخير، وإني لا أثق إلا برحمتك، فاجعله لي عندك عهدا، فاجعله لي عندك عهدا، فاجعله لي عندك عهدا توفني وتؤديه إلي يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. قال ابن مسعود رضوان الله عليه وأرضاه بعدما قال هذه الكلمات: الله سبحانه وتعالى ينادي يوم القيامة ويقول لملائكته: إن عبدي هذا قد عهد إلي عهدا. شوف الجمال، إن عبدي هذا قد عهد إلي عهدا فأوفوه إياه. وفوا النهاردة، ادوا له حقه. فالبطاقة دي اللي الملك ختمها دي تخرج فيدخله الله الجنة. الله أكبر.